أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وإليه قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم
قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين وإنما أنا نذير مبين وإنما قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين وإنما أنا نذير قل إنما العلم عند الله وإنما قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين صدق الله مولانا العظيم जिंदगी शऊर से अल हिकमा इंटरनेशनल।